هنا بغي كيف ما تشوف ان هذه الخليه هذه عامره مزيان. هنا الجسم عامر ودرنا لاهوس لان الفتره ديال التقسيم تقريبا مشات. اذا خصنا نشوفوا كيفاش غادي هنا غادي نديروا واحد الدرس حول تقسيم الخليه اللي هي بالزياده ديالها. تقسيم الخليه بالزياده هي احسن من تقسيم الخليه بلا زياده. علاش؟ لاننا هنا غادي ناخذوا واحد زياده فيها ديجا البيض، فيها لي لارف، فيها البيض، فيها كل شيء، وغادي نردوا لاهوس، نردوا هاد لاهوس اللي خدينا من هاد لي كادر، نردوا وحده اخرى في بلاصتها باش يولي النحل. لان لتحت عاود كاين الكوفان كاين كل شيء. هنا غادي نجيب واحد الصندوق، غادي نشوفوا شي صندوق خاوي، مثلا هذا خاوي ولا خلي هذا نشوفوا شي واحد اخر منه. ونشوف صندوق خاوي انا نجيبو. نجيبو صندوق خاوي ونحطوه هنا. غادي نقيوه كيف ما تشوف فيه لي كادر، غادي نقيوهم لي كادر، نقيوهم باش نقيوه مزيان. إذا كان فيه شي حاجة تخرج هنا تنشوفوا بأن كان خاوي وجا عنده الملح، فنقيو هاد الملح من هنا من الفم وندفع الدخان باش يكمل يخرج. ندوزو فيه الدخان. هنا دوزنا في صندوق الدخان غادي نحطو الصندوق جنب هاد الخلية وغادي نبداو. هادي العلافة نردوها لهاد الجهة، لأن إلا هدا البولين والعسل نديروه هنا. نديرو الدخان على وعسى أن الملكة إلا كانت هنا الفوق تهود السفلي باش ما نديوهاش معانا. وفي نفس الوقت حنا تنقسمو، حنا تنشوفو هنا تتشوفو البولين والعسل. إذا كاين الاحتياطي ديال العسل والبولين. هنا كاين الكوفان، هاد كاين البيض وكاين لي لارف وكاين كلشي. إذا ما كاينش لارين هنا في هذا. نشوفو واحد آخر عاود فيه حتى هو البيض والبولين والعسل. ها انتيا تتشوفي هنا الملكة ما دازتش عاود في هاد الكادر. تنحضرو الملكة ما ندوزوهاش، نحاولو ما أمكن ما تدوش. هانت عاود هنا البيض، هنا العسل، بولين، كلشي كاين هنا. ونكملو التقسيم ديالنا للخلية. تبارك الله كي دايرة بالبولين، هنا خدينا لي كادر عن آخرين من البولين والعسل، بما أن فيها خدينا البيض، خدينا لي لارف، وخدينا حتى البولين. هادي قسمنا هذا، خدينا هاد الخلية هادي. إذا قسمنا هاد الصندوق. شنو غادي نديرو مور داكشي؟ مادام الملكة باقا هنا وكيف ما تتشوفو الصندوق هذا عامر بالنحل، غادي نزيدو نحاولو نزيدو لي كادر. هاد لي كادر هما لي كادر اللي جنينا منهم، وكيف ما تتشوف مازال نقيين مزيان.
إذا عاد نعطيوها فين تبيض، نعطيولها فين تبيض. هنا كيف تشوف الشمع كله طبيعي، ما هنا لا سير كونفونسيونيل لا حتى حاجة، كلشي مبني من طريق النحلة هي اللي بناتو. تنعطيوها فين تبيض من جديد. علاش جبنا الكوادر هنا باش ما توليش تفرخ لأنها خلية مجهدة. هنا كاين التقسيم ديال واحد الخلية عندها الزيادة ديالها. شنو دابا غادي نديرو مور ما قسمنا هاد الخلية هادي، شنو يمكن نديرو دابا هو أن هاد الخلية هادي كيف ما تتشوفوا إلا خليناها بلاصتها النحل كله غادي يدخل هنا وما غادي يوليش يدخلنا في خلية أخرى. عادي هذيك ما عندهاش الملكة وما كانش اللي غادي يجيب العسل ويجيب اللي غادي يخدم لي زوفريير ما كاينينش. إذا اش تندير هنا غادي نبدل الصندوق، غادي نحطو بعيد على داك البلاصة اللي كان فيها. إذا الصندوق كان هنا، غادي نفرقو المسافة. شا هو تتشوفي النحل تيدوز هنا وتيدوز هنا، هنا تيدوز لهاد الجيكتار. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نردو ليه يدخل غير مرة وحدة هكدا وغادي يبقى تيمشي لهيه. وهنا فرقنا المسافة اللي كان فيها الصندوق، نص خليناه ليه ونص خليناه هنا. وهذه هي الطريقة ديال التقسيم اللي زوينة. كاين طريقة أخرى هي اللي تنخدمو في لوكور، الجسم ديال أي في الصندوق بلا لاهوس. هنا تنضعفو الصندوق تنفرقو على جوج، كيكون خطر نقدو ناخدو العسل نقدو ما ناخدوش العسل. في نفس الوقت الأساسي هو أننا نقسمو الملكات، الصنادق اللي عند الملكات في سن 3 سنوات. علاش؟ لأن ما بعد 3 سنوات تنعرفوا بأن الملكة تتنقص في البيض. إذا غادي نجدو الملكة ديالنا نصغروها في الصندوق. هذا هو علاش تنقسمو باش نزيدو الخلايا ديال النحل في المنحل ديالنا. كيف ما تتواجدوا حاليا راكم تتواجدوا في واحد الضيعة اللي هي نموذجية. علاش نموذجية؟ لأنها في إطار الفلاحة الطبيعية اون بيرماكولتور. علاش اون بيرماكولتور؟ لأن هنا الشجر ما تيتزبرش ما تيتحرثش ما تيتخدمش، وهو في واحد ليطا اللي هي زوينة. كيف ما تشوفوا هنا كاين السفرجل، كاين الكرمس، كاين البيستاشيي، كاين اللوز، كاين الخروب، كاين العديد من الأشجار. وهذه الأشجار كلها هي ما تتحرث ما تتخدم ما والو وهي في صحة جيدة. هاد الأرض ما تحرثاتش هذه مدة 14 سنة. ونزولا عند رغبة إخواننا الأجانب خصنا نتكلموا واحد شوية بالفرنسية يكون يبلغهم النصيب ديالهم من الهضرة. Chers apiculteurs, chères apicultrices, on a fait la division d'une ruche. Comme vous voyez, une ruche qui avait la hausse. On a pris les cadres de la hausse, on les a mis dans le corps, dans une ruche. Et après, on a remis la hausse avec des cadres baptisés. Et comme ça, on aura du miel, un couvain, et une ruche où la reine, ce serait tout petit, tout jeune. Et si on ne veut pas faire la division de la ruche, on peut mettre la hausse. Comme vous voyez ici, dans cette ruche-là, on n'a pas voulu la diviser, mais on a ajouté une hausse. Donc il a 2 hausses et c'est très très bien. On aura assez du miel. On va voir une autre ruche, qu'on a divisée avant. On va voir comment est l'état de cette ruche, même si on a divisé la hausse en même temps.
اخواني الان غادي نمشيو نشوفوا واحد الخليه اللي قسمناها هذاك النهار، وقسمناها بنفس الطريقه. هنا نشوفوا الحال ديالها كيفاش دايره. كيف ما تشوفوا هنا ان هذه الخرطه هذه راه ما زرعتهاش، راه نبتت راسها. العام الفايت كانت هنايا غير النفله والعقيفه، الفصال الخلويه، وكانت العقيفه. اما هذه السنه فالتناوب الزراعي تنشوفوا بان الطبيعه قادره باش دير التناوب الزراعي في غياب الانسان. هنا كان من الاول النفله والعقيفه هما اشجار بقوليه، وهذه السنه تنشوفوا بانها ولات الخرطان. Vous voyez ici qu'il y a ici le khortal. Avant, c'était des légumineuses, c'était luzerne sauvage et une autre plante qui ont été là. Mais cette année, vous voyez qu'il y a ici les points. Et comme ça, la rotation se fait dans la nature elle-même. Elle n'a pas besoin de l'eau. On va voir la rue. هاد الخلية هادي جبتكم لهاد الخلية هادي باش تشوفوا ديك النهار اننا قسمناها عن طريق لاهوس. دابا غادي نشوفوا النحل هو بدا تيطلع لاهوس. هادي مدة ديال 15 يوم، دونك النحل بدا يطلع لاهوس مزيان. ها هو بدا تينقي لاهوس كيف تشوفوا. ونشوفوا الخلية اللي خدينا منها هذيك لاهوس، وهي هذه الخليه اللي خدينا منها، اللي هزيناها من لاهوس ودرناها. شو تبارك الله شحال في هذا النحل. وتبارك الله شحال كي دايره بالنحل. لا ريش عدلت راسها كما تشوفوا ان هاد لا ريش هادي عدلات راسها. غادي نشوفوا داكشي اللي درنا داك النهار. فوالا ويي الفي غونطري دو ميال. تتشوفوا بانها بدات تدخل العسل جديده. دونك هاد الخليه هادي دابا يا مات مجرد ما تبدا الملكه طبيل غادي نديروا لها الزياده. ها هي تشوفوا هنا ان الملكه سبق لها خرجت. الخاويه هادي ها الملكه سبق لها خرجت من هنا. اذا هاد الخليه هادي عندها الملكه ديالها، خصها غير تبدا تخرج فيكوندا. شوفوا بلان دو بولين، البيض مشى. تشوفوا بان الخليه هنا ديال الملكه انها متقوبه، بمعنى انها خرجت. هنا الخليه ديالنا عندها الملكه ديالها ومجهده. اذا موقفه حتى على حاجه. لا غادي نسدوها ونخليوها تكمل الشغل ديالها ونديروها. هذا هو التقسيم بلاهوس. اذا كي دايره الحركه ديال النحل في الباب ديال كل صندوق. تتشوفوا بان هذا النحل هذا مضطرب، بمعنى ان الملكه بقات لهيه. هذا ما دازتش الملكه فيه. شو النحل كي تيدير في الباب ديالو. تتشوفوا الاخر النحل ديالو ثابت ما تيفركلش، ما تينقصش يولي. اذا الملكه هنا على يقين بان الملكه مشات لهيه. هاد الخليه هادي كان سبق لي انني ضفت لها العساله. كيف ما تشوفوا ان النحل طلع هاد العساله. شوفوا تبارك الله النحل عامره والملكه طلعت حتى هي تتبيض هنا. وهذا ماشي انه كدرنا العازل ديال الملكات
الملكة ما عندهاش فين تبيض لتحت، بما انها بلوكات هذا بالبيض خصها فين تزيد. اذا تنخليو لها لاهوس الاولى تبيض فيها، وملي تنبغيو نضيفو الثانية والثالثة تنديرو لها كريارين باش ما تبيضناش الفوق، بمعنى باش تعطينا غير العسل هنا في هذه الطبقة هذه، وتتكون ان الكبة مجهدة بزاف. اذا هذا هو الدور علاش الانسان من الاحسن انه يقسم الخلية عن طريق ليهوس. ونقول لكم بان هذه التجربة هذه راه عامة مزيانة، تناخذ بها بزاف. هنا تناخذ العسل من البنت ومن الام، وتتكون العسل وفرة، ونطلبوا الله تبارك وتعالى باش يوفق جميع النحالة، ويكون هذا العام مبارك ومسعود علينا جميع. هذه الزيادة هذه كيف تشوفوا، هذه هي الطريقة باش نخدم الشمع. راه ما تندير لا شمع لا بلاكيطة الشمع كبيرة ولا والو، لا في هذا اللي تتشوفوا ولا في الصغير ولا في كلشي، تندير لو كيد فقط، تندير الشمع، ومن هنا النحل تيبني كلشي ديالو لراسو. ما اذا غادي تكون عندنا اسئله في النحل، في جبح نقي، في الشمع نقي، في السير فيرج. دونك الحمد لله ونشكره. Dans cette ruche, on a déjà divisé cette ruche de la même façon qu'on a fait là-bas. Ici, c'est la hausse qu'on a pris, les cadres de la hausse, on les a mis là. Et on a ajouté une hausse à la colonie. On va voir qu'a fait la colonie tant qu'il était très fort. هنا كيف ما تشوفوا ان هذا الصندوق هذا كنا قسمناه بنفس الطريقه اللي درنا لهذاك دابا، وتتشوفوا بان النحل هنا النحل طالع مزيان لاهوس بحال ما قسمناهش. Vous voyez comme si on n'a pas fait la division. Ils ont emmené de nouveau du miel. On va voir si la reine a monté pour pondre ici ou non. C'est très très beau. Vous voyez, il y a du miel aussi dans ce cadre. Donc la protection des cadres où on a pris du miel l'année dernière, lorsqu'on le protège, on les fait dans les hausses. Comme ça les abeilles mettent du miel directement. Donc on a pris une ruche de là, la voilà, comme vous voyez. Il y a des abeilles là-bas. Et même dans celle-là, il y a des abeilles. كيف ما تشوفوا ان هذه عامرة بالنحل وهذيك عامرة بالنحل. إذا التقسيم هذا تربحوا العسل وتربحوا النحل في نفس الوقت. تنديروا الحجيرات ديالنا ونمشيو بحالنا. اذا نخليو النحل في الراحه. كيف ما تشوفوا هنا النحل هو كاين بكثره حتى في هذه. اذا غادي نربحوا واحد الصندوق، وفي نفس الوقت غادي نربحوا العسل كيف ما تشوفوا الصندوق الاخر. والله يعاون.